الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلبة وطالبات الصف السادس الابتدائي، أهلا بكم معانا حلقة جديدة مع شرح مادة العلوم. النهارده إن شاء الله هنكمل بقية الوحدة الثانية اللي بتتكلم عن الطاقة الحرارية، وهنشرح درس قياس درجات الحرارة. قبل ما نبتدي نعرف ازاي نقيس درجة الحرارة، عايزين نعرف هي تحديد درجة الحرارة مهم بالنسبة لنا ولا لأ؟ طبعا مهم. طب مهم في ايه؟ أول حاجة الأنشطة الحياتية بتاعتنا بتتأثر بشكل كبير جدا بدرجات الحرارة. يعني ايه؟ يعني الصبح واحنا نازلين مثلا وكان الجو حر جدا وانا كنت لابسة ملابس ثقيلة تقيلة، هفضل طول النهار ايه؟ حرانة، مش طايقة نفسي، مش عارفة اشتغل. والعكس لو كان الجو مثلا برد وانا نازلة بملابس خفيفة، هبقى طول النهار قاعدة مش مركزة في الشغل اللي انا بعمله وابقى قاعدة بردانة. يبقى لازم اعرف درجة حرارة الجو علشان الأنشطة الحياتية بتاعتي بتتأثر بشكل كبير بدرجات حرارة الجو. تاني حاجة بتساعدنا على الاطمئنان على صحتنا. طبعا احنا عارفين ان الشخص السليم درجة حرارته الطبيعية 37 درجة مئوية. طيب الفترة التانية بقيس درجة حرارتي عشان لو أزيد شوية هبقى أراجع الدكتور عشان أطمن على صحتي. تالت حاجة تقوم العديد من الصناعات الغذائية على درجات الحرارة. احنا اتكلمنا المرة اللي فاتت إن العديد من الصناعات عموما بتعتمد على الحرارة، زي صناعة الزجاج، المنسوجات، الورق، الصناعات الغذائية إلى آخره. طيب أنا دلوقتي مهم عندي إن أنا أقيس درجة الحرارة، بس هل استخدم حاسة اللمس لقياس درجة الحرارة؟ يعني ايه؟ يعني بنتي الصبح صحت قالت لي يا ماما انا تعبانة جدا. قلت لها طب تعالي كده اشوفك، واقوم حاطة ايدي على راسها. هل التصرف اللي انا عملته ده صحيح؟ لا طبعا غير صحيح، لان حاسة اللمس هي وسيلة غير دقيقة لتقدير او قياس درجة الحرارة. ليه؟ لانها بتتأثر بالعوامل الجوية. يعني انا دلوقتي لو الجو حر ايدي هتبقى سخنة، لو الجو برد تبقى ايدي ساقعة، فانا لما احط ايدي على راسها مش هتقيس لي درجة الحرارة بدقة. يبقى انا عندي حاسة اللمس لا يمكن الاعتماد عليها في تقدير درجة الحرارة. ليه؟ لان هي وسيلة غير دقيقة في قياس درجة الحرارة، كما انها تتأثر بالعوامل الجوية. علشان كده كان لازم استخدم ادوات او اجهزة معينة لقياس درجة الحرارة اللي هي بسميها الترمومترات. الترمومتر ايه هو الترمومتر؟ الترمومتر دوت هو عبارة عن جهاز بيستخدم في قياس درجة الحرارة. فكرة عمل الترمومتر ايه هي الفكرة المبنية عليها عمل الترمومتر؟ تعالوا نروح نشوف نشاط ونرجع تاني. فكرة عمل الترمومتر، هنجيب إناء ونحط فيه كميات متساوية من المية والكحول، هنسده بسدادة، لو ما عندناش سدادة هنحط الصلصال وهندخل فيها مصة أو شفاطة. هنجيب إناء، مية سخنة، تلج، وإقلام في المصدر، وهنجيب ورقة نشرطها كده شرطتين علشان ندخلها جوه المصة أو الشفاطة عشان نشوف ارتفاع السائل. هحدد مستوى السائل على الورقة بلون أبيض. بعد كده هبتدي إن أنا هحط المية السخنة في الإناء، وأحط السائل فيه. إن السائل كده يرتفع أو يتمدد، يطلع هو السائل في المصة. هشوفه هيقف عند أنهي قطعة أو جزئية في الورقة، وابتدي إن أنا أحدد بالقلم الأحمر هو وصل فين.
هكرر الخطوة دي، بس بدل ما احط السائل في المية السخنة هحطه في تلج. هنستبدل المية السخنة بمية باردة ونحط فيها تلج. وبعد كده هحط السائل فيها. نلاحظ ان السائل ابتدى ينزل في المصة وشفطه. ابتدى السائل ينزل تحت العلامة الخضراء اللي احنا حطيناها. لو بصينا كده هنلاقيه، لو تنينا الورق كده هنلاقيه ابتدى ينزل اهو تحت الورق. فتقريبا هو موجود هنا. الفكرة الأساسية هنا لعمل الترمومتر تغير حجم السائل المفروض بيه مع تغير درجة الحرارة. لقينا إن احنا أول لما حطينا المية السخنة حصل إيه؟ السائل تمدد بالحرارة، تمدد يعني زاد حجمه. ولما استخدمنا المية السخنة بمية باردة لقينا إن السائل ابتدى ينكمش بالبرودة. يبقى الفكرة الأساسية لعمل الترمومتر هو تغير حجم السائل الموجود به مع تغير درجة الحرارة، لأن السائل يتمدد بالحرارة وينكمش بالبرودة. زي ما شفنا في النشاط دلوقتي ان الفكرة الأساسية لعمل الترمومتر هو تغير حجم السائل مع تغير درجة الحرارة، لأن السائل أول لما ارتفعت درجة حرارته إيه اللي حصل له؟ تمدد بالحرارة، وأول لما انخفضت درجة حرارته اندمج بالبرودة. يبقى أنا عندي دلوقتي الفكرة الأساسية لعمل الترمومتر هي تغير حجم السائل اللي موجود مع تغير درجة الحرارة، لأن السوائل بتتمدد بالحرارة وتنكمش بالبرودة. أنواع الترمومترات: هل أي ترمومتر ينفع لقياس درجات أي حرارة؟ لا طبعا. أنا عندي نوعين من الترمومترات. أول ترمومتر هو الترمومتر الطبي وده شكله، وتاني ترمومتر هو الترمومتر المئوي وده شكله. تعالوا نشوف ترمومتر بيستخدم في ايه وتدريبه ايه وبيتكون ايه. اولا الترمومتر الطبي. الترمومتر الطبي هو جهاز بيستخدم في قياس درجة حرارة جسم الانسان. الترمومتر الطبي بيتكون من او بيتركب من زي ما احنا شايفين، بيتكون من أنبوبة زجاجية سميكة بداخلها أنبوبة شعرية. أنبوبة شعرية يعني أنبوبة ضيقة جدا. الأنبوبة الشعرية بتبقى مغلقة من طرف، والطرف الآخر بتتصل بمستودع الزئبق. ايه مستودع الزئبق ده؟ ده المكان اللي بيتجمع فيه السائل اللي بيستخدم في الترمومتر وهو الزئبق، والزئبق ده مادة سامة. بيوجد في الترمومتر الطبي في الأنبوبة الشعرية بعد مستودع الزئبق على طول حاجة اسمها اختناق. يبقى أنا عندي دلوقتي ده شكل الترمومتر الطبي، بيتكون من أنبوبة زجاجية سميكة بداخلها أنبوبة شعرية. الأنبوبة الشعرية بتبقى مغلقة من طرف ومتصلة من الطرف الآخر بمستودع الزئبق. نرسمه مع بعض علشان نشوف بيتكون من ايه. بيتكون من
أنبوبة سميكة مصنوعة من الزجاج، يبقى أنبوبة زجاجية سميكة بداخلها أنبوبة ضيقة جدا، عشان كده بقول عليها هي أنبوبة شعرية، بتبقى مغلقة من طرف، ومن الطرف الآخر بتبقى متصلة بمستودع الزئبق اللي هو المكان اللي بيتجمع فيه السائل اللي موجود في الترمومتر وهو الزئبق. يبقى ديت عبارة عن أنبوبة شعرية، ده مستودع الزئبق، طب ايه التانية اللي انت عملتيها دي؟ التانية اللي انا عاملاها دي في الانبوبة الشعرية هي عبارة عن الاختناق. الاختناق هنا موجود في الانبوبة الشعرية دي. احنا دلوقتي لما بنيجي نقيس درجة الحرارة بحط الترمومتر تحت لساني، وبعد كده بخرجها علشان اشوف الزئبق تمدد الى اي درجة، يبقى هي دي درجة حرارتي. طيب على بال ما بخرجه من الفم علشان اقيس درجة الحرارة، هنا بيستغرق بعض الثواني. لو ما كانش موجود الاختناق دوت في الانبوبة الشعرية كان هيرجع الزئبق للمستودع بسرعة، علشان كده موجود اختناق في الانبوبة الشعرية بعد مستودع الزئبق. ليه؟ علشان يمنع رجوع الزئبق بسرعة الى المستودع علشان اسجل او اقيس درجة الحرارة بدقة. انا عندي الترمومتر الطبي التدريج بتاعه بيبقى من 35 درجة سيليزية الى 42 درجة سيليزية، والدرجة السيليزية هي وحدة قياس درجة الحرارة. عندي درجة 37 درجة سيليزية هي درجة الشخص السليم صحيا. يبقى تدريج الترمومتر الطبي بيبدأ من 35 إلى 42 درجة سيليزية. طب الدرجة الواحدة يعني أنا مثلا من 35 إلى 36 درجة بلاقي الدرجة الواحدة متقسمة ل10 أجزاء، كل جزء منهم بيسمى شرطة. يبقى السؤال هنا ممكن لو جالي هيقول لي يوجد اختناق فوق مستودع الزئبق في الانبوبه الشعريه، هقول له عشان سببين: لمنع رجوع الزئبق بسرعه للمستودع حتى يتم تسجيل درجه الحراره بدقه. طريقه استخدام الترمومتر الطبي: اول حاجه ببتدي ان انا اخرج الترمومتر من العلبه بتاعته، بعد كده بجيب كحول اسيل اللي احنا بنطهر بيه ايدينا، برضو بطهر بيه الترمومتر. يبقى بحط الترمومتر الطبي فيه كحول اسيل. طب بحط الترمومتر في الكحول ليه؟ علشان اطهره من اي ميكروبات. بعد كده بجيب قطنه معقمه وابتدي ان انا اجفف الترمومتر. بعدين ابتدي ان انا ارجه جيدا. برجه ليه؟ علشان الزئبق يرجع الى المستودع مره اخرى. ببتدي ان انا احط الترمومتر تحت اللسان او اسفل الابر لمده نص دقيقه. بعد كده ببتدي ان انا اخرجه من الفم او من تحت الابر واسجل درجه الحراره بتاعتي، اشوف درجه حرارتي كام. طب بعد ما بخلص اقوم تاني مطهراه في الكحول، بعد كده انشفه وابتدي ان انا ادخله في العلبه بتاعته. طب انا دلوقتي بحطه في الكحول الاسيلي ليه؟ علشان اطهره من اي ميكروبات او اي جراثيم. يبقى بيطهر بغمسه في الكحول الاسيلي بيجفف، بيرد جيدا قبل الاستخدام حتى يعود الزئبق الى المستوى
يتمدد لغايه ما يوصل ل 42 درجه، وهنا بيضغط على جدار الانبوبه ويبتدي ينفجر الترمومتر وينسكب او يدلق الزئبق، ودي ماده سامه. يبقى علشان كده ما ينفعش ان انا اطهر الترمومتر بوضعه في ماء مغلي، لان درجه حراره الماء المغلي اكبر من 42 درجه، فبيتمدد الزئبق وبيضغط على الانبوبه، فالانبوبه بتنكسر وبيخرج الزئبق السام منها. احنا دلوقتي لما بنقيس درجه الحراره لسه قايله بحطه اسفل اللسان. طب افرض انا بقيس درجه الحراره لطفل صغير، ما ينفعش طبعا ان الطفل دوت يعمل ايه؟ يضغط باسنانه على الترمومتر، لان الترمومتر فيه تمام. انا سامع حد، برافو عليكم، سامع حد بيقول زئبق سام. طب الزئبق السام دوت لو انكسر الترمومتر في بق الطفل، ايه اللي هيحصل؟ هيحدث حاله تسمم للطفل. فعلشان كده بيراعى ان انا ما اضغطش على الترمومتر ولا بقيس درجه الحراره عشان ما ينكسرش ولا ينسكب الزئبق السام في الفم وتحدث حاله تسمم. طب انا اقدر اتحكم في نفسي بس ما اقدرش اتحكم في طفل صغير، فعشان كده بستخدم الترمومتر الرقمي، وهو جهاز بيظهر درجه الحراره الرقميه. ده بستخدمه للاطفال. يبقى الترمومتر الرقمي بيفضل استخدامه للاطفال. ليه؟ علشان اولا هو ما فيهوش زئبق، هو فيه سنسور للحراره، ماده كده هو تبقى حساسه على الحراره. لما باجي اقيس درجه الحراره بتبتدي على الشاشه الديجيتال دي تبتدي يعد لغايه ما يوصل درجه الحراره بتاع الطفل، بعد كده بيصدر صوت او صفاره. ده شكله على الكمبيوتر اهو، ده شكله. يبقى اللي بيستخدم في قياس درجه حراره الاطفال هو الترمومتر الرقمي. نيجي لتاني نوع من الترمومترات وهو الترمومتر المئوي. الترمومتر المئوي دوت بيستخدم في قياس درجه حراره السوائل. يبقى استخدامه او هو عباره عن ايه؟ هو جهاز بيستخدم في قياس درجه حراره السوائل. بيتركب من ايه الترمومتر المئوي؟ الترمومتر المئوي دوت بيتركب من انبوبه زجاجيه سميكه بداخلها انبوبه شعريه. الانبوبه الشعريه بتبقى مغلقه من طرف ومتصله بالطرف الاخر بمستودع فيه زئبق. لكن هنا الفرق بينه وبين الترمومتر المئوي الطبي في التركيب هو ان الترمومتر المئوي لا يوجد به اختناق، وده شكل الترمومتر المئوي. يبقى انبوبه زجاجيه سميكه بداخلها انبوبه شعريه، الانبوبه الشعريه مغلقه من طرف وبتتصل بالطرف الاخر بمستودع به الزئبق. الترمومتر المئوي لا يوجد به اختناق. تعالوا نرسمه مع بعض. الترمومتر المئوي دي انبوبه زجاجيه سميكه بداخلها انبوبه شعريه. الانبوبه الشعريه مغلقه من طرف ومن الطرف الاخر متصله بمستودع الزئبق. انا عندي الترمومتر المئوي هنا التدريج بتاعه بيبدأ من درجة حرارة 0 درجة سيليزية وبينتهي عند 100 درجة سيليزية. درجة حرارة أو درجة حرارة الصفر ديت اللي هو أقل درجة في الترمومتر المئوي هي درجة انصهار الجليد. يعني ايه؟ يعني درجة الصفر المئوي ديت أول لما التلج اللي هو الجليد بيبتدي إن هو توصل درجة حرارته لصفر بلاقيه ايه؟ انصهر، ساح، تحول إلى ماء. أو درجة الصفر دي هي درجة تجمد الماء. يبقى أنا برضه عندي المية السائلة أول لما بتوصل درجة حرارتها لصفر بتبتدي إن هي تتجمد. يبقى ممكن السؤال يجي
عندي الميه اول لما بتوصل درجه حرارتها ال 100 بتبتدي ان هي تغلي. يبقى انا عندي اعلى درجه في الترمومتر المئوي هي ال 100 اللي هي درجه غليان الميه. طيب انا عندي الترمومتر المئوي بيسمى ترمومتر سيليزيوس. سيليزيوس دوت هو العالم السويدي اندريس سيليزيوس، وهو اللي عمل لي التدريج السيليزي وخلى درجة الصفر ديت اللي هي درجة تجمد الماء أو درجة انصهار الجليد هي أقل درجة، ودرجة المية هي أعلى درجة اللي هي درجة غليان المية، وابتدى يقسم لي من أول الصفر لغاية 100 إلى 100 قسم. طب الدرجة الواحدة يعني هنا من صفر ليه؟ أول درجة بلاقيها متقسمة برضو 10 أجزاء وكل جزء يسمى الشرط. يبقى ده تركيبه ان اقل درجه في الترمومتر اللي هي تمثل درجه تجمد الماء او انصهار الجليد، واعلى درجه اللي هي تمثل درجه غليان الميه اللي هي 100. تمام. لو قال لي سؤال هنا علم بيسمى الترمومتر المئوي بهذا الاسم، هقول له لان المسافه بين درجتي انصهار الجليد وغليان الماء مقسمه الى 100 قسم او 100 درجه. بيستخدم ازاي الترمومتر المئوي؟ مثلا انا عايزه اقيس درجه حراره السائل اللي معايا ده، ببتدي ان انا احط الترمومتر السائل وانتظر لحد ما ترتفع درجة الحرارة. وهو موجود كده في الكوباية بقدر ان انا اشوف درجة الحرارة اللي سجلها، بس اهم حاجة مستوى النظر بتاعي يكون افقي على التدريج. وهنا عمال يطلع ويتمدد. درجة حرارة الماء حوالي 25 درجة سيليزية. أنا ممكن أقيس بالترمومتر المئوي دوت أي درجة حرارة سائل، يعني مثلا الشاي ده أو السائل ده ببتدي إن أنا أحط فيه الترمومتر واستنى لغاية لما الزئبق يتمدد ويثبت عندها هنا بتكون دي درجة حرارة الشاي. ممكن استخدمه في قياس درجة حرارة كوب ماء فاتر او حتى قياس درجة حرارة ماء بارد. لو جالي سؤال قال لي يفضل استخدام الزئبق في صناعة الترمومترات، احنا زي ما احنا خدنا الترمومتر الطبي والمئوي لقينا ان السائل اللي موجود جوه هو الزئبق. طب السؤال هنا بيقول لي ليه الزئبق بيفضل استخدامه في صناعه الترمومترات؟ او ممكن يجي السؤال بطريقه ثانيه يقول لك علم يستخدم الزئبق كسائل ترمومتري. الاجابه واحده، ليه؟ علشان 5 حاجات. اولا الزئبق دوت ليه خواص بتخليه يستخدم كسائل في الترمومتر. اول خاصيه ان هو جيد التوصيل للحراره، هو سائل فلزي جيد التوصيل للحراره، بيقدر يقيس درجه الحراره لان بيسمح بمرور الحراره خلاله، واول لما بيسمح بمرور الحراره خلاله بيبتدي ان هو يتمدد. طيب بيتمدد بانتظام، عشان كده بيديني تقدير دقيق في قياس درجه الحراره. لا يلتصق بجدار الانبوبه الشعريه، يعني وهو بيتمدد يطلع كله وهو بينكمش بينزل كله، ما بيلزقش في جدار الانبوبه الشعريه. بيعطي مدى واسع لقياس درجه الحراره لانه بيبقى سائل ما بين درجتين سالب 39 الى 357 درجه سيليزيه. فضي اللون، لونه فضي، علشان كده بيسهل رؤيته
اللي هي مادة منتظمة التمدد بيعرف تقدير دقيق لقياس الحرارة. وبهنا نكون خلصنا الوحدة الثانية